مساء الخير ومرحبا بالجميع. اليوم غنتكلموا على جوج ديال المواضيع. غنتكلموا على منصة الدعارة، وغنتكلموا كذلك على الخائنة، على المجرمة، على القاتلة. أحمد أمين الله يرحمه ويجعل مثواه الجنة، والله يصبر أميمته والعائلة ديالو. شفتي السي وهبي، شفتي ملي كنا كنخرجوا وتنقول لك لا، راعي هادشي اللي بغيتي دير ما يصلحش لينا حنا كمجتمع مغربي، كبلد اسلامي، راه ما يصلحش لنا السي وهبي، ما يصلحش لنا. وهذه نتائج العلاقات الرضائية، الفنادق بدون عقد زواج، الحريات الفردية، وزيد عليهم كذلك المثلية. حسبي الله ونعم الوكيل. وكلنا أحمد أمين بدم بارد مشى ضحية واحد الإنسانة خائنة مجرمة غدارة. هاد المجرمة هادي حاشا واش تكون مربية، حاشا واش تكون موراها عائلة ربوها على المحبة وربوها على الإخلاص، ربوها أنها تعقل على الخير. أبدا هاد السيدة هادي قلبها مجرم، قلبها مجرم باش تشوف الزوج ديالها كيتطحن. هذه كثر من الخبيثة، هذه كثر من المجرمة، هذه قلبها أسود كحل قطران، ما يمكنلوش يتعالج. هاد الخائنة علاش غنقولوا حنا نحاسبوها ونعاقبوها غير على الخيانة الزوجية؟ لا، هاد الخائنة هي سبب أمين من الدرجة الأولى، رغم أنه ما كانش صايغة، ولكن كانت جالسة حدا العاشق وكانت كتشوف كل شيء بعينيها، كل شيء شافته بعينيها. شافت الزوج الأب ديال وليداتها كيفاش كيتطحن، كيفاش كيتطحن. الله ياخذ فيك الحق، الله يعطيك العذاب. أحمد أمين شهيد الشرف. أنا بعدا كنتعجب كيفاش غتحطي راسك على المخدة، وكيفاش الضمير ديالك غادي يكون مرتاح، وتنعسي مرتاحة، وتحلمي أحلام سعيدة مع العاشق. كيفاش على هاد أحمد أمين الله يرحمه ما دار فيك حتى شي حاجة زوينة، ما فتحش لك بيت، ما حلكش ايديه، ما جلسكش من الخدمة باش ما تعذبيش نهائيا، حتى حاجة ما دارها فيك زوينة تعقلي عليها وتقولي لا عيب، حرام نحرمو من وليداتو، حرام نحرمو من الحياة، حرام نحرمو من الأم ديالو، ميمتو اللي تحرمات منه. ما طاحش لك هادشي على بالك باش تعرفي أن قلبك أسود وانت في الأصل الداخل ديالك خبيث ومجرمة. نرجعوا لقضية مرداس والزوجة. واش عقلتوا على قضية زوجة مرداس؟ لابسة حق الله وجالسة كتمسح في دموعها وكتبيض في عينيها يمين وشمال. اشنو الفرق بينها وبين هاد المسخة؟ اشنو الفرق؟ انا في نظري ما كاين حتى شي فرق. هادي كتشوف فيه كيتدهس، كتشوف فيه كيتطحن، كتشوف فيه كيتقتل. ومرات مرداس عطات الاوامر فقط لا غير. هذا هو الفرق. الله ياخذ فيك الحق، وخاصك حتى انت اشد العقوبة، الفاسدة الخائنه والمجرمه كذلك. شفتي السي وهبي، شفتي هاد الحرية، هادي الحرية الفاشلة، الحرية القاتلة. هادشي اللي بغينا نوصلو لك السي وهبي. فهاد السيدة هادي ما خصناش نتابعوها غير بالخيانة الزوجية، لا لا، حتى هي شاركت في الجريمة. اخواني اخواتي، نمشيو منصة الاجرام والدعاره، منصة التيك توك. ملك البلاد خط الاحمر، والمغاربة كلهم خط احمر. هاد المسخه دائما كتسيء البلاد، كتسيء المؤسسات. فينكم يا السلطات المغربية؟ فينك الحكومة المغربية؟ الغرامة طالعه هابطة لهيام من عند اعداء الوطن وخوانه البلاد. عجبهم كلامها، لان الكلام اللي قالته كيقولوه لينا هما. وعاد خارج لنا السروالي الهارب النصاب كيمجد في هيام اللي صبح نسخه ديال جريندو. كمواطنه مغربية. كناشدوا السلطات المغربية بانقاذ الاطفال ديال هاد المسخه، ديال هاد الام المجرمة، حتى هي مجرمه. والسلطات، يا السلطات، عقلتوا على نائمة الجوك ما دارتش هادشي اللي دارت هيام المسخه، وفرمشة عين تجمعات. وهذه علاش هاد هيام كل مرة كتخرج لينا بفيلم؟ بغينا نعرفوا شكون كيدعم هيام، وبغينا نعرفوا شكون وراء هيام، وبغينا نعرفوا شكون اللي كيعطيها الاوامر. مرة مرة كتخرج تهين ملك البلاد وكتهين المغرب وكتسب حتى المغربية، السبه اللي كنتسبوا به من عند اعداء الوطن. كتقولوا لنا هيام عندها مداخل من غرامة ديال التيك توك، كتمشي لافخم لوطيلات، كتقصر وكتخلي الوليدات بوحدهم. وكل عام خرج لينا ولد، كل عام كتولد، غير تولد تجلس شي يامات وكتنوض لينا كتعطينا علاش ندورو. راه ما يمكنش هادشي يبقى يشوهنا، راه ما يمكنش نخليو هاد الجرثومه الفاسدة اللي كتوصل باموال طائلة من عند بعض الصفحات الجزائرية. ما يمكن ليناش نسكتوا على هاد الشيء، ما يمكن ليناش نشوفوا هاد المنكر هذا ونسكتوا عليه. ومنها عداد، منها عداد، خاصنا نحذفوا هاد الزبل هذا، حذفوا علينا هاد الميكروب هذا. السيدة دسرات خاصها تربى، ملكنا فوق الراس، ودائما كلامها قاصح على السلطات المغربية وعلى اعلى سلطة في البلاد. هاد السيدة بغينا نعرفوا شكون دافعها، شكون موراها. راه ما يمكنش، وما يمكنش اخواني اخواتي، هادشي كثير، هادشي زاد على حدو وخاص يطبق عليها القانون. السيدة راه بعقلها، اش غتقولوا ماشي بعقلها، مريضه حقا مرض نفساني وكذا وكذا. لا، السيدة بعقلها، مادام انها تتزوج وتطلق وتمشي تولد ودير السبوع وتخرج تعكر وتقصر، هذه بعقلها، هذه بعقلها وعارفه شنو كدير. علاش كتسب المغاربة؟ وعلاش في هاد الفترة بالذات عائشة السريدي شوهات بلادنا؟ سمعوا يا السلطات المغربية، هاد الشيء اللي كيوقع في بلادنا وبالاخص من عند بحال هاد الاشكال، لو كانت في احدى الدول كندخلوها للسبيطار، لان راه ما يمكنش، راه كلشي شفتوه، ما يمكنش شي حاجة ماشي هي هذيك. ولكن هاد الشمكاره هادي كبر ليها الشان. عرفتوا شكون اللي كبر ليها الشان؟ هما دوك المنابر الاعلامية اللي كل مرة هازين الميكرو غاديين يجريو عندها، هما اللي كبروا ليها الشان، هما اللي عطاوها قيمة وعطاو قيمة لغيرها اللي بحالها. ما يمكنش هاد الخبيثة هادي تبقى تخرج كل مرة تهين في ملك البلاد والمغاربة. اش واقع؟ اش واقع؟ بحال هاد الاشكال خاصكم تخرجوا فيهم طول وعرض. لكن هما دايعين في مواقع التواصل، مطلقين علينا شعورهم، حالين على فامهم. سمعوا يا المغاربة، هاد السيدة هادي عندها شي حاجة ماشي هي هاديك، عندها شي حاجة ماشي هي هاديك، مدفوعة. كلامها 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 كلامها، ذوقوا كلامها وشوفوا واش كاينه شي حاجة موراها ولا ما كاين شي. بحال هاد الشوهه هادي ما كاينش ما كبر منها. يلا خرجات وحده من الحبس ديال امهم نعيمه اللي بنتها خرجت من الحبس وحاليا كتعاطى مع الخالة ديالها. اذا هادشي باش كتسميوه نتوما هاد الشوهه وهاد الفضيحة راه ما دايرهاش لنا غير هويام، غير كل واحد وكيفاش كيخرج يشوه بلادنا، كل واحد وكيفاش كيخرج كيهين بلادنا. هاد مهم نعيمه البدوية وبناتها حتى هما كيتلقاو اموال طائلة من عند الخونة، من عند الجزائريات كيصيفطوا لهم ال super chat باش كيخرجوا يشوهوا البلاد ديالنا، باش كيخرجوا انهم يسعاو، دايرين السعايه بالعلالي، السعايه بالعلالي. حنا ما بقيناش كنشوفوا دوك السعايه اللي على برا خارج التيك توك وخارج اليوتيوب، لا، ولا عندنا السعايه في اليوتيوب وفي التيك توك. باش يخرجوا يوسخوا البلاد، باش يخرجوا يهنونا. ولكن جابرينا سهلة، جابرينا سهلة، كيدخلوا اموال طائلة، كينعسوا كيفيقوا كيحلوا التليفون وكيبداو. المهم هما يدخلوا اموال طائلة في اخر الشهر. السلطات، السلطات، نقضوا البلاد من هاد الاشكال، خليوا بلادنا جميلة في عينينا، ما تخليوش بلادنا ضحكه عند البراني، ما تخلوش بلادنا يضحكوا علينا البرانيين. وما نساوش كذلك دوك les super chats اللي كيتصافطوا من عند الخوانه البلاد. نعيمه البدوية كيتصافط ال super chat من عند جزائريين وجزائريات. يلا فهمونا، فهمونا، بغينا نفهموا هادشي اللي واقع، بغينا نفهموا هادشي اللي واقع. ولكن السلطات خاصها تتحرك، السلطات خاصها تتحرك، الحكومة خاصها تتحرك، خاصها تتحرك. يوقفوا علينا هاد الخنز، يوقفوا علينا هاد الزبل هذا، يوقفوا علينا هاد الشيء. كنتمنى انه توضح حد لهاد الشيء.